الآن ندعو رئيس هذه الحفلة مولانا حكيم السنابري أن يأتي بنسرة ويبين أمامنا انتماءه حول هذه الحفلة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أيها المستمعون الأفاضل، قبل كل شيء أشكر الله سبحانه وتعالى، وبعد ذلك أقدم خالص الشكر والامتنان والتقدير والاحترام بكل الحب والامتنان إلى الشيخ مفتي تعريف سليم النادمي وفقه الله وهداه. أنتم تعرفون معرفة جيدة وقت الصلاة قد حان، ولذلك أؤيد تأييدا كاملا أعدادنا لجنة التحكيم فضيلة الشيخ مفتي محمد يوسف، وكذلك محمد راشد حفظه الله وتولى. وقد سررت جدا برؤيتكم وسماعكم الخطر ومنكم تهوية خالصة. وأخيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.